انا بابا. هاك ياب هذا الباقي مال المسواك. بابا تاخذ دراجة بابا. ليش بابا؟ الدنيا بعدها بخير ابني. امشي. يلا. يلا علاوي، تعال بابا تعال خلينا ناكل لنا لقمة. بابا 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 كيف كنت دراجتك لقيتهم بكاميرا. وهنا كان لازم نتدخل.